اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد على القناة. البنات كنغبر عليكم ياك. المهم البنات راكم عارفين مع الخدمة والتصوير شوية كيشد لينا شوية الوقت. المهم البنات مرحبا بكم معايا اليوم في القناة. البنات تعريف في القناة كيف العادة. البنات انا راه كنخيط sur commande وكنبيع جلالب جاهزين. مرحبا بكم والف مرحبا. بالنسبة للمدينة البنات انا كاينه في 16 وكنتواصل مع جميع المدن. مرحبا بكم البنات، راكم عارفين اللي عجباتها شي حاجة لا بالنسبة للبيع ولا بالنسبة اللي كنخدم لل client، عجباتك شي حاجة سكرينيها ودوزي عندي الواتساب، كنخلي لكم نمره التليفون ديما لتحت، داك هو الواتساب ديالي. غير نسالي ونجاوبك، صيفط لي message وصيفط لي المعلومات ديالك وصيفط لي الموديل اللي باغا ونتفاهموا ان شاء الله ويكون خير. مرحبا بكم البنات. البنات اليوم ان شاء الله غنبدا معكم بواحد ال commande ديال البنات خدموا عندي. غنبدا نوريكم باول pièce البنات، هي هذه. شوفوا لي البنات، هذه راه متتبعه ديالي، هاد ال cliente متتبعه ديالي ديما كتخيط عندي البنات. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله البنات، هذه deux pièces خدمنا الثوب الفوقاني الجلابه خدمناها بالتونسي. شوفوا لي التونسي كيفاش ما جا البنات، غزال كيحمق. نفس الرشمه اللي في سميتو في الصدر درناها في les manches البنات. شوفوا ليا نفس الرشمه اللي في الصدر درناها في les manches البنات، وخدمنا ليها الحبة البنات. كيف كتعرفوا الحبة ديال راندا، خدمنا ليها الحبة ديال راندا. علاش؟ حيت عندنا هنا القفطان مخدوم فيه الحبة. شوفوا البنات، ونفس الالوان اللي في القفطان، نفس الالوان اللي في القفطان خرجناهم ليها هنايا، هو اللي خدمنا ليه التونسي. كيف قلت لكم البنات القفطان التحساني شوفوا ليا مخدومة البنات نص طوق. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، نقرب لكم التليفون باش تشوفوا الخديمه كيفاش مخدومة فن البنات. القفيطين هي صيفطت لي الموديل وانا خدمت ليها عليه. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله الحبة كيفاش مخدومة، القفطان كامل دايز بالحبه ودايز هنايا بال gourmette البنات. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله كيفاش جات الخديمه فن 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 غزاله. بالنسبة للقفطان درنا لها هاد الضريس هنايا. شوفوا لي البنات درنا ليها العنق حتى هو خدمنا ليه بها الراندا ودرنا ليها الصديفه. شوفوا تبارك الله ما شاء الله الخديمه كيفاش جات فن البنات، فن فن فن. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله دوره العنق حتى هي خدمنا لها براندا ودرنا لها الضريس هنا خفيف. وبالنسبة للبنات les manches حتى هما خدمناهم بالضريس. شوفوا ليا ضريسه البنات. بالنسبة للون اللي خدمنا به القفطان هو اللون الجلابه. شوفوا ليا نصور لكم عن بعد باش تبان لكم الجلابه. شوفوا تبارك الله ما شاء الله طلعت ليها فن. وهذا اللون البنات هاد ال nude كيطلع خطير. شوفوا ليا ال mélange اللي جا فيه ديال الالوان، نفس الالوان اللي في القفطان البنات. شوف خرجنا لها من القفطان هما اللي خدمنا بيهم وخدمنا ليها الحبة حتى لتحت البنات. شوفوا ليا ودرنا ليها الفتيحه. شوفوا القفطان تحت البنات، القفطان درناه طويل حيت البنت بغات تستغلو بالحزام. شوفوا ليا البنات، لا تبارك الله ما شاء الله جليليبه طلعت فن غزاله البنات. شوفوا ليا جليليبه واقفة بالراندا على زوج شعرات، ملاقيه بزوج شعرات وخدمنا هنا بثلاثة، ولكن الخدمة كيف كتشوفوا رقيقه ومحبوكه ومتقونه. شوفوا ليا الحبة كيفاش مخدومة. وبالنسبة للضريس راه هو نفس الضريس اللي درنا في القفطان البنات هو اللي خدمنا به جليليبه. شوفوا ليا البنات فن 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 فن، طلعت ليها جليليبه البنات كتحمق تبارك الله ما شاء الله بصحتها وراحتها البنات. شوفوا لي البنات هاد جليليبه محبوبه الجماهير، هاد الابره الشرقية ما كاينش اللي ما حطش عندي شي commande وحطت هاد الالوان البنات. راه هاد الالوان كيجيو خطيرين مع الكحل، الكحل كيجي واعر بهاد الالوان. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله البنات. بالنسبة للجليليبه هاد المرة بدلنا لها غير هاد الصفيفر هذا، درناه شوية شاعل على حساب ال client البنات. دابا ال client هو اللي كي يقول لك شنو غادي تخدمي ليه، فهمتوا البنات؟ شوفوا لي نبعد لكم باش تبان لكم جليليبه البنات. شوفوا تبارك الله ما شاء الله جليليبه. مخدومة نص طوقه البنات بالضفيره رقيقه، الضفره رقيقه. شوفوا لي الضريس كيفاش متقون البنات ومحبوك، وخدمنا ليه بعقيدات بلديين. شوفوا لي البنات هنا الابره الشرقية خدمنا لها بهذاك ال rose وداك الصفيفر البنات ال orange، ودخلنا ليها هذاك ال vert eau. شوفوا كيفاش كيبان فن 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 فن، طلعت فن البنات، غزاله كتحمق. خدمنا لها هنايا الفتيحات البنات، شوفوا لي الفتيحات البنات تبارك الله ما شاء الله. شوفوا البنات les manches حتى هما خدمنا لها. بالنسبة للبنت حيت شوية عامرة درنا ليها رشمه كبرناها ليها شوية باش تبان، باش تعطي في الصدر البنات. شوفوا لي الرشمه كيفاش بانت، فن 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 فن، غزاله كتحمق. هاد الالوان اصلا كيجيو مع بعضياتهم البنات، كيجيو زوينين. جليبه البنات طلعت ليها فنه، كنقول لها بالصحة والراحة. شوفوا لي البنات هادي، هاد الزرقاء البنات، شوفوا تبارك الله ما شاء الله اللوين البنات شحال عطاك يحمق فن البنات. هادي مليفه كاشمير، كانت السيدة cliente ديالي حتى هي البنات، خدات الثوب من عندي. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله، وكانت شافت هاد الخدمة عندي في المحل وحطات بحالها. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله. هنا البنات الكتر فيلم double، شوفوا لي خدمناه بالضفره رقيقه وعقد بلديين صغار، والكتر فيه خدمنا الدولار وفوق منه الدبيبينه. شوفوا تبارك الله ما شاء الله. شوفوا لي البنات الدورة ديال الطوق كيفاش جات فنه. بالنسبة للقب درنا ليها البنات خديمه رقيقه في القب، ودرنا ليها البنات حتى الكتاف. شوفوا حيت شافت الموديل نفس الموديل خدمت لها عليه، وحتى هو فيه الفتيحات. شوفوا لي البنات تبارك الله ما شاء الله فن هاد الجليبه البنات، طلعت غزاله كتحمق. شوفوا لي البنات الكمام حتى همايا نفس الرشمه اللي في الكمام حتى هي في الطوق البنات، طلعت ليها جليبه فن. الصراحة هاد اللون البنات فاش كنت جبتو للمحل وكنت ما مقتنعش به، ولكن ملي تخدم عطا خطير الصراحة، عجبني، جات واعرة جليبه بصحتها وراحتها، ملبوس لهنا ان شاء الله. شوفوا لي البنات ال noir، ال noir البنات راه كيجي خطير ال noir البنات. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله. هذه واحد ال cliente ديالي كانت جات عندي واحد المرة وقاتني لابسه نفس الجلابه عندي في هذا اللون البنات، في الكحل، اللون في اللون السفيفه، مخدوم بالسفيفه. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله. حطت بحالها، خدات الثوب من عندي البنات وحطت بحالها، قالت لي بغيت بحال الجلابه ديالك نفس الخدمة حيت عجباتني. شوفوا لي البنات جاو فيها فتيحات في الجناب البنات. شوفوا الخيط ديال ال finition ديما كنساوش، ديما كنساه، ما ديوش عليا مع الزربه، عرفتوا مع البنات باغيين يجيو ديو les commandes ديالهم اليوم، كنزرب باش نصور باش نوريكم الجليبات البنات. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله مخدومة بهاد السفيفه البنات، جات فنه. شوفوا الكحل ما عرفتش علاش كيبان في التصوير في الشكل، دابا هنا كيبان سميتو في التصوير كيعطيش اللون الحقيقي ديالو. شوفوا مخدومة بالسفيفه البنات والضريس. شوفوا تبارك الله ما شاء الله نص طوقه البنات بالسفيفه، عقاد بلديين، طلعت جليبه فنه بصحتها وراحتها. شوفوا لي البنات هاد التويب حتى هوايا، هاد الجليبه هذيك cliente ديالي حتى هي ديال المحل ديما كتخيط عندي. شوفوا لي البنات جابت لي هاد الثوب البنات مطروز، هاد الثوب جابتو لي الصراحة جابتو لي مطروز اللون في اللون، وخدمت ليها هاد الجليبه. والبنات شوفوا هاد الجليبه راه جبلية البنات جليبه، شفتوا؟ oups طاحت لي البنات، ها هي جليبه جبلية. كيف قلت لكم البنات خدمناها، هي بغاتها تجي خفيفة، خدمناها بالطراسن البنات. شوف الطرسان رقيق، الطرسان رقيق كيبان البنات غزاله، الطرسان رقيق كيبان بحال الفتله بحال السبوله. وخدمت ليها العقاد بلديين صغار. شوفوا، بغات شي حاجة خفيفة حيت ما فيها الطرز، ما بغاش تشارجيها البنات. شوفوا لي نفس الطريزه اللي عندها في الصدر عندها في les manches البنات. شوف نفس الخدمه، خدمنا لها طرسه رقيق، طراسه رقاقه البنات. وهنا شوفوا الضريس، تبارك الله ما شاء الله كيفاش ماجي. جات جليليبه فنه البنات، فنه. ودرنا ليها الفتيحات، ما نسيناهاش من الفتيحات البنات، ضروري. ولا بالصحة والراحه. ونشارك معكم البنات هاد القفيطين، حتى هو هاد القفطان ديال جوهره البنات. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله، هذا البنات طلع فن. عرفتي هاد اللون مع اللون الزرق ملكي، ودخلنا ليه هاد l'argenté، طلع خطير البنات. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، خدمناه ليها. بالنسبة للطراسن خدمناهم اللون ديال الثوب، ودخلنا لها هاد الضفيره، هاد السبوله، هاد السفيفه ديال السبوله دخلنا لها في هاد l'argenté، وخدمنا ليها ال quatre fils بهاد l'argenté، طلع غزال البنات. وهنا درنا ليها العقاد، درنا عقيدات بلديين لون الثوب. عرفتوا هاد ال mélange البنات شحال عجبني، طلع فن. شوفوا ليا القفيطان كيفاش بان، وخدمنا ليها، هبطنا ليها الهبطه ديال ال quatre fils والفتيحه. شوفوا الفتيحه البنات، حتى هي نفس الخدمة ديال الطوب. لالا تبارك الله ما شاء الله، طلع غزال هاد القفطان. شوفوا البنات حتى les manches حتى هما نفس الخدمة. شوفوا ليا غزال البنات، طلع غزال هاد القفطان. بالصحة والراحة لمولاتو، تلبس وتعاود البنات. هذه cliente ديالي حتى هي، هاد ولات القفطان cliente ديالي وراه من المتتبعات ديالي. البنات هاد الحوايج اللي وريتكم اليوم كاملين الكليانات متتبعات ديالي وفيات. شوفوا لي البنات هاد الزاز، هاد الزازه البنات قفطان بالمبره. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله، خدمنيها البنات. شوفوا فيها الطريزه البنات، جات فيها الطريزه هنايا في الصدر ومنبته بالعقيق. شوفوا البنات طريزه ومنبته بالعقيق، جات هنايا في الصدر وفي الكمامة البنات، في الكتاف هنايا، وجات حتى في الظهر. شوفوا البنات، شوفوا تبارك الله ما شاء الله كيفاش جا القفيطين فن. بالنسبة للخدمة اللي خدمنا ليه، خدمناها البنات هنايا لون الثوب، خدمنا به الحرير طرسان، وخدمناه بهاد الضفيره ديال السبوله، بهاد السبوله هادي السفيفه ديال السبوله كتجي عريضة شوية البنات، ماشي بحال الضفيره، رقيقه. ودرنا ليه العقيدات ديال الصم، السيدة اللي بغاتهم بالصم. شوفوا ليا تبارك الله ما شاء الله القفطان كيفاش جا غزال البنات، غزال فن فن فن. هاد القفطان كيحمق البنات. شوفوا تبارك الله ما شاء الله جا غزال البنات. شوفوا لي البنات les manches نفس الخدمة البنات. هاد السبوله كتعطي العرض البنات، كتعطي زوينة. وخدمنا ليها الضريس هنايا البنات. شوفوا تبارك الله ما شاء الله القفيطين جا غزال غزال البنات. هاد الكرونه كيجي خطير في اللبسه ديالو. المهم البنات باش ما نطولش عليكم الفيديو بزاف، باقي عندي شي حاجة ديال الحوايج ولكن غنحبس معكم الفيديو حيت الفيديو غيجي طويل، حيت عرفتوا شحال ما درت لكم فيديو، وهاد المرة جمعوا لي الحوايج.